فريق وحدة الاحتراف. يعطيك العافية عبد الرحيم، ما قصرت معنا بهذا الفيديو. اتمنى ان الفيديو عجبكم زين، وان شاء الله الايام الجايه راح نصور فيديوهات جدا قويه مع نفس الفريق باذن الله. واهم شيء تحطون في بالكم ان تربيه الكلاب هي رساله. رب العالمين خلق الكلاب لخدمه الانسان، فاحنا لازم لما نجي نربي كلاب تكون الكلاب هذه تخدمنا، يعني لازم ندربها لخدمتنا. فالحمد لله احنا كل فريقنا اخذ الكلاب من انتاجهم الشخصي وتدريبهم الشخصي. تعنى باي